Bonjour, مرحبا بكم. عسلامة سافا نسمع فيك. مرحبا، تسمع فيا سافا؟ باهي، اوكي. on commence مالا. نسمع فيك سافا. داكوغ. اللي عنده يحب يسأل سؤال والا عنده حاجة مش فاهمها ينجم vous pouvez lever la main، فما ما تهزوها، والا vous posez une question، تنجموا تكتبوا لي une question. داكوغ. باهي، j'espère اللي خدمتوها السيري قبل الكوريكسيون. Alors je vais commencer par l'exercice numéro 1. L'écran واضح تراو فيه l'écran؟ بلقيس ترى جاوبني. بلقيس l'écran واضح؟ وي سافا رافي. ترى في السيري على جنب والتابلو على الجنب الآخر؟ أي سافا. باهي اوكي. alors je commence l'exercice numéro 1. أي إشكال ولا حاجة مش واضحة تقولوا لي. باهي، واللي دونك نشوفوا عبد الله. Bonjour. Bonjour، مرحبا. ça va واضح كل شيء؟ alors je commence l'exercice. Dans le graphique suivant, on a tracé dans un repère taux normé OIJ la droite delta d'équation y égale à x, droite y égale à x, liée en rose, ainsi que la courbe représentative C d'une fonction f. هذه هي courbe. Alors ces demi-tangentes au point d'abscisse moins 1, عندي زادا كيف كيف deux demi-tangentes au point d'abscisse moins 1 et une tangente au point d'abscisse 0. Le point de coordonnées 0, moins 1, on a fait une tangente horizontale, comme l'indique la figure. Une asymptote D d'équation y égale à moins x plus 1, هذه l'asymptote D, et au voisinage de plus l'infini, et la courbe C admet une branche parabolique de direction OI. La courbe C admet une branche parabolique de direction OI, بتبيعها ça va de soi lié au voisinage de moins l'infini, puisque au voisinage de plus l'infini عندها asymptote oblique, تنجمش تكون عندها الزوز بتبيعها. Alors, par une lecture graphique, déterminer la limite de f de x lorsque x tend vers moins l'infini. شكون يحب يجاوبنا؟ عبد الله هازز يدك. Bonjour. بونجور. يجاوبنا؟ هيك علاش انا خاطر بكري سمعتك عطيت الكلمة لشكونك علاش بعد سكرت الميكرو. لا ما يسالش، لا ما عطيت الكلمة لحد. تفضل. limite de f de x en moins l'infini. Plus l'infini. Égale à plus l'infini. À chaque fois que x se rapproche vers moins l'infini, f de x tend vers plus l'infini. On est là dans le deuxième quart du repère, d'accord? Donc, égal à plus l'infini. كمل لنا الثانية. Limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x sur x à une branche parabolique de direction OI égale à 0 يعني. Bien, voilà. Donc, تبدأ عنا branche parabolique car la courbe C admet une branche parabolique de direction OI. Donc, في الحالة هذه ديما تولي la limite de f de x sur x في l'infini égale à 0. ليه؟ شكون يقول كمل؟ باهي. كمل ميسالش. tend vers plus l'infini égale à moins l'infini. Voilà. À chaque fois que x se rapproche vers plus l'infini, f de x, شفتوا الكورب هابطة اللوطة. Donc les y نتاعها négatifs qui tendent vers moins l'infini. الريجيون هذية. Voilà. Donc égal à moins l'infini. توا هذه كمل لنا هذه. Limite en plus l'infini. De f de x plus 2x moins 1 عندنا نحن asymptote oblique au voisinage de plus l'infini. نعملوا f de x moins y. اما هذه اسكو هذه بالضبط y توا؟ لا شفتها y. ما هيش y بالضبط، ها هي ال y moins x plus 1 هي. فوالا هذه هي الاسمتوت نتاعنا، واحنا عندنا 2x، دونك هذه جاتنا مخبيه شويه كيفاش نتصرفوا فيها. شكون ينجم يجاوبنا اخر؟ نحاولوا نشاركوا مثال شاي. ريميل، تفضل ريميل. ريميل نو ما عندكش ريبونس. باهي خاطر هزه يدك يا ريميل، هيك علاش؟ باهي الوغ نحاولوا نظهروا منها ليكواسيون دو لا دروات. احنا ما حاجتنا بالموان اكس بلس 1، نخرجوا منها le moins x plus 1. Donc, je souligne la limite en plus l'infini de f de x
ال plus 2x هذه تردها plus x moins 1 و plus x. Donc لهنا quand même ظهرت l'équation de l'asymptote باش تولي لنا limite de f de x نحط moins entre parenthèses moins x plus 1 و plus x. Donc توا normalement c'est clair على خاطر هذه الكلها تمثل هذه توا f de x moins y. ما كنتش مادام النجم الأول زيد A ونقص موان 1. تزيد 1 وتنقص moins 1 في الأولانية بالكل. أي ب معناها شنو تولي 2 fois معناها بعد باش تحط 2 en facteur تولي لك 2x moins 2 وتحط 2 en moins 2 en facteur. ب ما تنجم donc باش تولي لنا 2x moins 2 و plus 1 وتحط 2 en facteur. أي ما بعد كي تحط 2 en facteur ما عادش نجم تخدم f de x moins y ما عادش تجيك. تفهم فيا؟ فهمتك. باش تولي لك f de x moins 2y. f de x moins 2y ما تعطيكش 0. فوالا دونك هذه دونك الليميت نتاعها باش تعطينا 0 خاطر سي اون اسامبتوت اوبليك باش تقعد لنا كان الليميت en plus l'infini de x والليميت en plus l'infini de x égale بالطبيعه à plus l'infini. Voilà donc le résultat. Donc هذه الريزولتا هذه نحطوا لي ريزولتا encadrés وهذه 0. باهي نواصلوا توا f prime de 0 شكون ياخذ الكلمه؟ بون سهله ال f prime de 0 ماذا بيا نحكيو مع بعضنا الكل. لا يا ريمال هاني حليت لك الميكرو. f prime de 0 عندنا tangente horizontale يعني 0 égale à 0. Voilà donc واضحه خاطر عندي une tangente horizontale. باهي كمل معانا اللي قبل ما فهمتهاش. لاسامبتوت اوبليك. باهي داكور. دونك لهنا ما جاتناش ليميت دو اف دو اكس موان y موان ليكواسيون دو لاسامبتوت حاضره باش جاتنا سوا ديزون مخبيه شويه. عندي ليميت اون بلس لانفيني دو اف دو اكس بلس 2 اكس موان 1 واحنا ماذا بينا تظهر لنا بلس اكس بلس 1 بلس اكس موان 1 اللي هي ليكواسيون دو لاسامبتوت مع الموا. دونك شعملنا لهنا فككناها 2 اكس رديناها بلس اكس وبلس اكس ولات لنا اكس موان 1 خرجنا سيني موا اون فاكتور دونك ولات موان فاكتور دو موان اكس بلس 1. هذه بالضبط تمثل ليكواسيون دو لاسامبتوت. داكور دونك هذيك بالضبط ولات اف دو اكس موان y. احنا نعرفوا اسامبتوت اوبليك معناها لا ليميت اون بلس لانفيني دو اف دو اكس موان y باش تعطينا 0. تنحات هذه الكلها دونك عطاتنا 0 قعدت كان الاكس والليميت دو اكس اون بلس لانفيني بيان سور ايغال بلس لانفيني. فوالا سي كلير. عايشك. باهي نتعداو للي من بعدها اف بريم ا دروات اون موان 1 توا اف بريم ا دروات اون موان 1. كمل معانا ريمال. عندنا tangente oblique demi tangente demi اي كيف باش نقراوها غرافيكمون؟ نعملوا البونت. البونت هي اف بريم ا دروات اون موان 1 هي لا بونت دو سيت demi tangente. كيفاش نقراوها غرافيكمون لا بونت؟ ناخذوا 2 بوين معناها ناخذوا y دو a moins y دو b sur x. لا باهي ميساج سي با فو ما باش طولها شويه باش يولي كالكول. الميثود الاخرى هذيك ما فهمتهاش كي نطلعوا هذيك ما فهمتهاش. باهي احنا عندنا اون ليكتور غرافيك دونك مش لازم تخدم بالاي ا موان y b سور اكس ا موان اكس b وتضيع وقتك. دونك تجي للبوين وين عندك التونجونت اللي هي البوين هذيا نمشيو بفاكتور اي هذايا الفاكتور اي هاكا قدمنا بيه ومن بعد نشوفوا بقداش من الجي باش نطلعوا حتى نمسوا التونجونت. معناها لهنا باش نمشي ب 1 كارو 2 كارو 3 كارو حتى نمس التونجونت. فوالا دونك لهنا مشينا ب 3 جي فينالمون. معناها البونت نتاعنا هي 3 مع البونت اللي هي الاف بريم ا دروات 3 بوزيتيف. فوالا لهنا انا خاطرها الدومي تونجونت ظاهره ديريجي فيغ لو هذاك علاش طلعت مشيت بفاكتور 3 جي باش وصلنا للدومي تونجونت هذه. سينون لو كان ما نعرفش انا باغ اكزومبل انت عندك هكايا اون دومي تونجونت كوم سا هذايا الروبير وعندك اون دومي تونجونت هاك في السونس هذايا. دونك لهنا لو بوين نتاع الكورب نتاعك سوا ديزون داكور باش تمشي بفاكتور موان اي وقتها في الحاله هذه تمشي بفاكتور موان اي وتهبط باش تقرا النومبر ديريفي. اما بيان سور مثلا نقولوا هبطنا ب 2 كارو مش باش تقول الاف بريم هي 2 باش تقول موان 2 خاطر تمشي موان اي
اي فوالا خاطر باش نكتبوها احنا الفاكتور ديراكتور نتاع التونجونت مثلا هما بلوزيور فاكتور ديراكتور ديما نخدموا ب 1 اف بريم دو اكس زيرو داكور دونك كي تمشي باي اللي باش تقراه هو اف بريم دو اكس زيرو والا لو كان باش نخدموا بموان 1 معناها لو كان مشينا بموان اي احنا والديريكسيون نتاع الدروات دونك اللي باش تقراه جرافيكمون هو الموان اف بريم دو اكس زيرو اف بريم دو اكس زيرو الموان اف بريم دو اكس زيرو دونك من بعد تاخذ لوبوزي نتاعو تولي مثلا لهنا قرينا موان 2 نوليو ناخذوا 2 فوالا دونك لهنا الاف بريم دروات اون موان 1 كيما شفنا دونك طلعنا بقداش من الكارو مشينا سويفون كيل فاكتور مشينا سويفون لو فاكتور 3 جي باش وصلنا للطونجون دونك الاف بريم هي 3 فوالا باهي نتعداو للي من بعدها هذه لا ليميتا كمل معانا ريمي الاكس تنفيغ 1 بلس هذيك اف دو اكس بلس 2 سور اكس بلس 1 هي سو لا فورم نتاع اف دو اكس مش 1 بلس لحظه موان 1 بلس moins 1 plus f de x plus 2 هذيك سو لا فورم f de x moins f de a sur x moins صحيح معناها البلس 2 نجم نكتبها pour bien voir les choses le plus 2 نجم نكتبها moins x moins x هي الاف دو موان 1 بالضبط الموان 2 هكا ولا sur x moins 1 voilà sur x moins 1 donc لهنا ظاهرة il s'agit de chercher c'est quoi le nombre dérivé ou là c'est quoi la limite en moins 1 plus de ce nombre alors في moins 1 pour que x tend vers moins 1 plus هي نفسها هي moins 1 plus ولا moins 1 moins 1 plus donc هذه نفسها باش تقعد يقال 3 ترى نزيدو نخدمو الليميت en moins 1 moins donc هذه هي نفسها اللي خدمناها f prime à droite en moins 1 صحيح ما donc نخدمو الليميت في الموان 1 moins توا f de x plus 2 sur x plus 1 donc شنو باش تعطينا نفسخوها هذه هي la limite en moins 1 moins de f de x le plus 2 باش نردها moins 2 وال moins 2 donc كما قلنا هي f de moins 1 sur x moins 1 alors في الموان 1 moins شنو عندنا une demi-tangente verticale d'accord معناها la fonction n'est pas dérivable مادام عندي une demi-tangente verticale donc اكيد فما l'infini demi-tangente verticale فما l'infini باهي تو باش نحطوا لهنا بلس والا موا احنا والديريكسيون نتاع الدومي-tangente الدومي-tangente نتاعنا verticale dirigé vers le haut donc مادام dirigé vers le haut معناها السيني هذه الانفيني اما هيك موا معناها باش تنحي البلس والموا تولي موا الانفيني باش تولي موا الانفيني فوالا يلزمهم دو ميم سيني يلزم ديما دو ميم سيني مادام يديريجي vers le haut يلزم هذه وهذه دو ميم سيني لو كان ديريجي vers le bas يلزم دو سيني كونترير لو كان لهنا موان لهنا نحط بلس d'accord oui ben je passe à la deuxième question soit j'ai la restriction de f à l'intervalle 0 plus l'infini donc شو نوليو نخدموا توا كان على 0 plus l'infini la restriction de f هي g معناها عباره هذا الكل يتخبى voilà ben montrer que g réalise une bijection de 0 plus l'infini sur un intervalle j que l'on précisera شكون يحب ياخذ parole هذه donc un théorème سهل ومهم على الاخر امين خميري عندك سؤال بلقيس هاي بلقيس عسلامة. عسلامة لازم نقولو G est continu sur R+, et G est strictement décroissante, quel que soit X appartenant de 0 plus l'infini. Alors G réalise une bijection de 0 plus l'infini sur J, du petit J, اللي هو G de 0 plus l'infini. 0 plus l'infini. Donc انت بديت بالكونتينيتي هي العنصر الاساسي في البيجيكسيون هي لا مونوتونيه معناها باش تقولي G est strictement décroissante alors G réalise une bijection de 0 plus l'infini sur G de 0 plus l'infini mais puisque la fonction G est contenue la continuité تدخل في حكايه الانترفال راهو هكا هو la continuité تدخل باش تقول اللي G de 0 plus l'infini هي الانترفال G وتولي تخدم الانترفال نجم تقولهم الزوز مع بعضهم انت mais quand même تبدا بستريكتومون ديكرواسونت قبل الكونتينيتي خاطر البيجيكسيون كلمه بيجيكسيون هذه يلزم ستريكتومون ديكرواسون يلزم المونوتوني دونك شنو نقولوا جي
est strictement décroissante. باش نحطها معاها زاد الكونتينيتي et continue sur فما شكون خاطر من بعد يزيدها يقول en plus elle est contenue ويحسب l'image de l'intervalle. Donc est contenue sur 0 plus l'infini, alors G réalise une bijection de 0 plus l'infini sur alors كمل هنا sur G de 0 plus l'infini. كيفاش نحسبوه توا l'image de l'intervalle باش يكون ما هي décroissante هي donc on va renverser les bornes باش تكون la limite en plus l'infini de G ومن هنا ouvert G de 0 G de 0. Voilà. قداش limite en plus l'infini de G يعني la limite en plus l'infini de F اللي شفناها هايكا moins l'infini و G de 0 بالطبيعة هي moins 1. Voilà. Donc théorème مهم وسهل ما فيه حتى شيء. Je passe au petit b. شكون يحب ياخذ البارول في البيتي بي؟ On participe le maximum ما يسالش. عبد الله يا عبد الله حل الميكرو نتاعك عبد الله. هاي مادام عندك ال G est strictement décroissante يعني G moins 1 عندها نفس السونس que G. Bien sûr, نعرفوا صحيت نعرفوا les G ou G moins 1 ont le même sens de variation. عطاو نكتبوها ont le même sens de variation. أي alors G moins 1 est تكمل عبد الله. Strictement décroissante. وين يلزمك تقول لي sur quel intervalle؟ moins 1. صحيت strictement décroissante sur moins l'infini moins 1. باهي دريسي هما قالوا لنا لو تابلو دونك نعملوا لهم التابلو. فوالا هذايا التابلو نتاعنا. alors باش نحط اكس من moins l'infini moins 1 من moins l'infini moins 1 اي و G moins 1 strictement décroissante. الليميت en moins l'infini هي باش تقلب مادام لي بورن نتاع الجي. صحيت باش تقلب لي بورن بالضبط وهذيا 0. فوالا دونك هذايا لو تابلو دو فارياسيون. باهي نتعداو étudier la dérivabilité de G-1 sur l'intervalle moins l'infini moins 1 fermé في moins 1. alors لهنا يزيني كيفاش باش نخدم؟ يلزم تبين انه جي ديريفابل على الانترفال هذاك مش على الانترفال هذايا على ليماج دو الانترفال. اي على ليماج دو الانترفال هذاك باغ جي موان 1. اي وشنو اخر هكا ويلزم تكون ويلزم معناها تكون ديفيرون دو زيرو. شكوني لي ديفيرون دو زيرو؟ الجي لا مش الجي جي بريم يلزمها ديفيرون دو زيرو. اي جي بريم يلزم. Voilà, c'est le théorème de la dérivabilité de G-1. C'est un théorème très important. Alors, on a deux conditions phi. La condition l'oula, يلزم نقولوا اللي G est dérivable sur moins l'infini moins 1. باهي لهنا زعما ناخذوا ouvert ولا fermé باش تتحقق لي فرد المرة الكونديسيون الثانية. باش نقول في الكونديسيون باهي باش نخليه لهنا مش باش نكملوا الانترفال باش تفهموني. دونك يلزم جي بريم دو اكس يلزم تنحيه الان تحط لا باردون جي اي ديريفابل سور كيل انترفال جي نحكيو على الجي احنا توا 0 بلس لانفيني 0 بلس لانفيني. باهي انا باش نخليه الزيرو هذايا ما نعرفش توا باش نحطو فيرمي ولا اوفير حسب رايكم خاطر يلزم الجي بريم دو اكس نو سانول با لهنا ديفيرون دو زيرو نحطوه اوفير مدام. فوالا يلزم نحطوه دونك اوفير باش نقول كيلكو سوا اكس ستريكتومون بوزيتيف. داكور حتى هي نعرف اللي جي ديريفابل اون زيرو ولا ا دروات اون زيرو اما بويسكو جي بريم دو اكس جي بريم دو زيرو سانول يلزم نخرجوا الزيرو باش التيوريم نتاعي يولي يفيريفي لي دو كونديسيون هذوما. دونك توا نجم نقول الوغ donc عندي g dérivable sur 0 plus l'infini عندي g prime de x ne s'annule pas quel que soit x strictement positif alors توا باش نقول g moins 1 est dérivable sur
l'ouvert moins l'infini moins 1. Ben, هما سألوني على الفيرمي في الموان 1 donc سألوني على الأغوش en moins 1 donc مازالت ما كملتش الخدمة. تو أنا بينت الديريفابيليتي sur l'ouvert. كيفاش نبينوا la dérivabilité à gauche en moins 1? Qu'est-ce qu'elle admet la courbe CG هي à droite en 0? عندها à droite en 0 عندها tangente horizontale. demi-tangente horizontale. باش شنو تولي demi-tangente horizontale بالنسبة للكورب CG-1? demi-tangente verticale. Verticale. وكي نلقى demi-tangente verticale معناها J-1 dérivable à gauche en moins 1 ولا لا؟ لا bien لا ماهيش dérivable. Donc on va écrire ça. Alors comme CG, la courbe CG admet une demi-tangente horizontale au point d'abscisse 0. هكذا. Alors, la courbe CG-1 admet une demi-tangente verticale au point d'abscisse moins 1. Donc, شفتوا لهنا l'horizontale تولي verticale, demi-tangente verticale et vice versa بالطبيعة. B. Mais madame عندها demi-tangente verticale, donc J-1 n'est pas dérivable à gauche en moins 1. Donc, la conclusion تاعنا G-1 est dérivable sur l'ouvert. Est dérivable sur l'ouvert moins l'infini moins 1. Je passe au petit d في الtraçage تاع الcourbe. On va essayer de tracer la courbe على نفس الريبير هذايا ما يسالش. Donc qu'est-ce qu'il faut faire من الأول؟ شكون يكمل معانا كيفاش باش نعملوا التراساج؟ الياس داودا يا الياس. باش نحي لك الميكرو. عسلامة مدام. عسلامة مرحبا. كيفاش نعملوا التراساج نتاع جي موان 1؟ نبداو بالطونجونت من بعديك لي بوان كريتيك. صحيت باهي. أول حاجة ساعة تقول لي نورمالمون اون تراس لا دروات هي مصورة فوالا. باهي كش معناها نبداو بالطونجونت؟ دونك احنا عندنا دومي طونجونت وين؟ اعطيني البوان كاملة. في البوان دابسيس 0 اعطيني لي كوردوني كاملين فوالا. دونك في البوان دو كوردوني 0 موان 1 عندي اون دومي طونجونت اوريزونتال. اش باش تولي هذيا؟ تولي دومي طونجونت فيرتيكال في البوان دابسيس موان 1 0. فوالا دونك باش نجي في الموان 1 0 ونعمل اون دومي طونجونت فيرتيكال. دونك شو لنا هكا هذيك دومي طونجونت فيرتيكال. باهي وشنو اخر؟ هكا هاو قعد لي تو الدروات دي نعملوا لها السيمتري. صحيح تري بيان فوالا لي زيليمون يجي تري بيان صحيت الياس. دونك نعاود لي زيليمون كاركتيرستيك نتاع الكورب سي جي هما نحضروهم قبل لا لور نتاع الكورب. راه نحضروا لي طونجونت لي اسامتوت قبل لا لور نتاع الكورب قبل التراساج نتاع الكورب نتاع جي موان 1. Donc, عندي asymptote oblique, la courbe CG admet au voisinage de plus l'infini une asymptote oblique. Donc, normalement, هذه زاده نعمل لها السيمتريك نتاعها par rapport à la droite delta. Mais puisque كما قال الياس لهنا عندي un angle droit. Droite هذه راهي perpendiculaire le droite delta. La droite D والدلتا sont perpendiculaires. علاش sont perpendiculaires؟ مش بالعين باش نشوفوها احنا. الكويفيسيون ديراكتور نتاع دي هو moins 1 والكويفيسيون ديراكتور نتاع الدلتا هو 1. نعرفوا عندي deux formes réduites. نعرفوا D perpendiculaire à delta si seulement si m fois m' égale à moins 1. Le produit des deux coefficients directeurs égale à moins 1, ce qui est le cas. 1 fois moins 1 égale à moins 1. Donc, elle est perpendiculaire. Ou l'image d'une droite qui est perpendiculaire à l'axe de symétrie par une symétrie orthogonale, c'est elle-même. Donc, elle est juste باش نطول فيها أكاهو. Sinon, لو كان ماهيش elle-même راني يلزمني نعمل السيمتري نتاع الاسامتوت. وسي سامبل كيفاش نعمل السيمتريك نتاع الاسامتوت لو كان ماهيش نفسها كما في السيتوياسيون هذه. ناخذ دو بوين من الدروات ونعمل لي زيماج نتاعهم باغ اون سيمتري اورتوغونال. ابري تو سي اون سيمتري اورتوغونال. هي ناخذ دو بوين من الدروات ونعمل لي زيماج نتاعهم باغ رابور على دروات y égale x باش نلقى ليماج دو لاسامتوت. دونك لهنا سينون دونك قلنا واضحه جوست باش نطول فيها شويه مالا. فوالا دونك هذيك باهي كملنا نورمالمون. خديت السيمتري نتاع الاسامتوت قلنا هي نفسها
ماذا بيا نكتبها لهنا sous forme d'une remarque. Alors D perpendiculaire à delta car M fois M prime اللي هي 1 fois moins 1 égale moins 1. هذايا retenons شفناه من deuxième année. Donc S delta de D égale à D. باهي توا juste l'allure donc نتاع الكورب باش ناخذوا الكورب هذه هذه هي اللي باش نعمل لها توا انا السيمتريك نتاعها راهو خاطر نخدم من 0 بلس لانفيني. دونك باش نجيو من لهنا ونطلعوها. عندي بوان اخرى فماشي بوان اخرى الياس نجم تعاوننا. شوف البوان هذه 2 موان 2 موان 2 شنو تولي لنا؟ موان 2 فوالا. دونك وتهبط اسيمتوتيكمون من الدروات هذيا. بون مش باش تجينا باهيه برشا نحاولوا. فوالا ماهيش اوريزونتال دونك ما نعملش كوربور. اي فوالا لا كورب سي جي موان 1. دونك شفتوا هايك حتى بالعين كي نشوفوها الكورب هذه الزرقاء والكورب هذيا ابوبري سيميتريك.